مرحبا، كيفنا اليوم؟ نحن اليوم بالنهار الثاني من Aragats Lake. هون رح نطلع هلا على جبل اراجاتس بعد شوي لحتى نعمل acclimatization. رح نوصل تقريبا على ال 4000. طقس هلا شوي سقعة، بس متوقع تشتي الدنيا، وبالمبدأ الحرارة هلا 2، درجة الحرارة 2. وهلا عم فرجيكم المناظر شوي من حواليا. Bye جاكوب. بلشنا نخفف شوي تياب وشلنا ال hat عن راسنا، حطيت هلا انا ال buff. الشمس عم تقوى شوي شوي. Hi guys. Hi hi. هيدا المبين هونيك هو أرارات. هذا ال peak اللي رح نوصل له لفوق. نحن وصلنا على ال summit. أنا هلا هون على ال summit تبع أراجات، وحدة من ال summit الثلاثة. نحن على southern one. Summit. بلشنا بطريق نزول لحتى نرجع ننزل على ال base camp تبعنا. وهيك نحن نكون جينا على ال base camp تبعيتنا، بس اكيد فكينا كل الخيام، فكوهم بغيبتنا. هلا رح نروح على يريفان نقضي الليلة هونيك، وبكره بننطلق على borders بين جورجيا وتركيا لحتى نوصل لنقطة الانطلاق كرمال أرارات.